اهلا وسهلا متابعين قناة المختص على اليوتيوب ومتابعين صفحة المختص على الفيسبوك. استكمالا للثلاجة الانفرتر، كنا توقفنا الفيديو اللي فات لحد ما ربنا كرمنا الكارتة اشتغلت وادتني قياسات الحرارة مظبوط، ولكن بعد فترة بسيطة من شغلها ادتني خطأ E0، وقلنا انه خطأ E0 ده سببه انه الحساس ما جراش تبريد على الكويل، لان ساعتها ما كناش مشغلين الموتور، ما كناش موصلين الكمبريسور، فبالتالي ادتني خطأ E0. حتى لما جيت شغلت الموتور برضو استمر معايا الخطأ الE0 لان التلاجة ما ادتنيش تبريد. تعالوا نشوف ايه السبب، نروح للموتور ونقيس ونشوف ايه السبب. انا وصلت الكمبريسور مباشرة من التيار الكهربائي واشغل الكمبريسور. عادي كده الكمبريسور اشتغل اهو كده شغال اهو، شوف الامبير بتاعه كده الكمبريسور شغال، ولكن لو بصينا للعداد نلاقي العداد نزل تحت الصفر. التلاجة ما فيهاش تهريب ولكن فيها انسداد هنا في الفلتر، فلذلك التبريد ما اشتغلش، عشان كده ادتني نفس الخطأ الE0 لسه قاعد. طب انا هعمل ايه في الحالة دي؟ هغير الفلتر واعيد شحن التلاجة من جديد وهنشوف بعد كده التلاجة هتعمل ايه معانا. شحنا التلاجة بمركب الفريون، غيرنا الفلتر، شحنا التلاجة بالفريون. كده عايز اشغل التلاجة واشوف الاداء بتاعها. ادي الطرفين الرئيسيين بتوع التلاجة هم، بوصلهم مع مصدر تيار. وهذه طرفين الكمبريسور او الموتور برضو بوصلهم مع نفس المصدر عشان اشغل واشوف اداء التلاجة. ادي مصدر التيار وهوصل. بمجرد ما اوصل هبص الاقي الكمبريسور اشتغل معايا، وهذا المروحة اشتغلت. هنستنى شوية على التلاجة، نشغلها حوالي ساعة أو نص ساعة ونقيس درجات الحرارة داخل التلاجة ونشوف تبريدها، وبعد كده ننظم عملية شغل الموتور أو الكمبريسور مع الترموستات ومع الإذابة. أنا كده ليا حوالي ساعة مشغل التلاجة، الموتور شغال والمراوح شغالة وتمام التمام والكارتة شغالة وزي الفل وكله تمام. عايز أقيس درجات الحرارة داخل التلاجة. جبت بنسة الأمبير بتاعتي وربطتها بالتليفون وأحولها لدرجة الحرارة. كده حولتها درجة حرارة مئوي، وأحط البنسة جوه التلاجة وأشوف كده الحرارة 18، دي درجة حرارة الجو. وهذه بنسة الأمبير، واقفل عليها الباب واشوف ابتدت درجة الحرارة تنزل اهي، 9 8 7 6 اهو زي ما حضراتكم شايفين. وبرسم مخطط بحيث احتفظ بيه لو حبيت ارجع ليه تاني. 2 1 درجة مئوية. هتبتدي بعد شوية تنزل لحد 0 درجة الحرارة كده داخل التلاجة. أنا بقيس درجة الحرارة داخل التلاجة داخل باب الفريزر. وعشان ما اطولش عليكم في الفيديو هستنى شوية وارجع لكم تاني لحد ما تستقر القراءة معي. بعد حوالي دقيقة قالت معايا هي سالب 12 سالب 13 سالب 14
طبعا كل ما تشتغل التلاجة اكتر كل ما درجة تبريدها تزيد. كده التلاجة شغالة معايا تمام التمام زي الفل، الكارت سليمة، التبريد كويس مظبوط 100%. باقي معايا حاجة واحدة بس. طبعا تعالوا كده نشوف احنا وصلنا الموتور ازاي. احنا وصلنا الكمبريسور بتاع التلاجة طبعا مع مصدر التيار مباشرة. معنى كده انه لو الثلاجة وصلت لدرجة التبريد المطلوبة وفصلت عن طريق الترموستات، معنى كده انه الموتور او الكمبريسور هيفضل شغال. وفي حالة الإذابة برضو لما تشتغل السخانات برضو الكمبريسور هيفضل شغال. طبعا الوضع ده ما ينفعش، فلازم انا عايز طريقة بحيث انه لما الثلاجة تفصل عن طريق الترموستات او تفصل عن طريق الإذابة الكمبريسور يفصل معاها. طب انا معايا المروحة دي بتفصل وتشتغل مع الترموستات، يعني لما تفصل ترموستات المروحة دي بتاعت المكثف بتفصل، ولما بتفصل إذابة برضو المروحة بتاعت المكثف دي بتفصل. فأنا عايز أشغل الموتور مع المروحة دي بحيث لما المروحة تشتغل الموتور يشتغل معاها، ولما المروحة تفصل الموتور يفصل معاها. طيب إزاي هعمل الحكاية دي؟ في طريقتين تعالوا نقول عليها. الطريقة الأولى إن أنا بجيب باور انفرتر زي ده باور انفرتر او عاكس تيار. ده بياخد 12 فولت تيار مستمر من هنا اللي هو نفس التيار بتاع المروحة، بيطلع من هنا 220 فولت تيار متردد يشغل لي الكمبريسور بتاع التلاجة. يبقى لما المروحة تفصل خلاص كده راح، لما المروحة تفصل كده مفيش كهرباء هنا يبقى الموتور فصل معاها. لما المروحة تشتغل بيدخل عليها 12 فولت، باخد انا ال 12 فولت دول بيشغلوا معايا الكمبريسور. ولكن العملية دي مكلفة، الانفرتر ده ثمنه غالي، زائد انه الامبير بتاعه بيحمل على الكارتة، يعني الامبير بتاع الكمبريسور وامبير الانفرتر بيبقوا محملين على الكارتة. فالطريقة دي مش مستحبة قوي، زائد انه حجمه كبير هيتعبني في المساحة بتاعته. طب ايه الطريقة الثانية؟ الطريقة الثانية ان انا بجيب ستارت ريليه زي كده، زي ده عبارة عن كتاوت. انا في منه يعني عدة اشكال وعدة انواع، انا اخترت ده كتاوت المارش او لقاط المارش بتاع موتوسيكل صيني. ايه فكرة عمله؟ فكرة عمله انه هو لما بياخد 12 فولت من هنا نقطتين التماس دول بيتوصلوا مع بعض، يعني زي مفتاح او زي سويتش. امتى السويتش بيشتغل؟ لما بياخد من هنا 12 فولت. فانا لو وصلت الطرفين دول مع طرفين المروحة يبقى لما المروحة تشتغل هتوصل نقطتين التماس دول، هيوصل كهرباء للكمبريسور بتاع التلاجة هيشتغل ويفصل مع الترموستات او مع حساس الإذابة. تعالوا نوصل عملي ونشوف. ادي الطرفين اللي داخلين للمروحة اهم، هقيس الفولت اللي طالع منهم كام. حداشر فولت تمام. هشوف كده ادي الكوندكتور بتاعي اللي انا هركبه، زي ما حضراتكم شايفين اشتغل، لكن سحب الفولت بتاع الكارتة. فانا هستبدله بحاجة تانية. ده كتاوت، اشوف الكتاوت ده افضل. اشتغل وسحب حاجة بسيطة خالص من الفولت، يبقى ده افضل. فهركب ده كده ان شاء الله. بصوا طريقة توصيله ازاي. الطرفين دول بتوع الكوندكتور هيوصلوا مع طرفين المروحة هنا اللي داخل المروحة، السالب في السالب والموجب في الموجب. وبعد كده الطرفين دول اللي هم بتوع السويتش هياخدوا طرف من الكهرباء وطرف من الموتور وطرف الموتور الثاني من الكهرباء مباشرة. يلا هوصلهم وارجع اجرب. فاخد الطرف ده من طرف من اطراف المروحة هم، والطرف الثاني برضو، ده
مع طرف من اطراف المروحة. نحط حتة شرينك بس. أصبح طرفين الملف بتوع الكتاوت ده مع طرفين المروحة، ويفضل معايا طرفين السويتش اهم. طرفين السويتش أنا هثبت ده كده، ثبت ده هنا كده مثلا، وادي طرفين السويتش. بص كده معايا حضرتك، ادي دول طرفين التلاجة الرئيسيين اللي داخلين على الكارتة. دول طرفين التلاجة الرئيسيين اللي داخلين على الكارتة، بوصلهم مباشرة مع طرفين مصدر التيار. وادي طرفين الكمبريسور او الكباس. ضرب مباشرة مع التيار. طرف السويتش مع طرف التيار الثاني، وطرف السويتش الثاني مع طرف الكمبريسور. يبقى كده انا اصبح السويتش معايا عبارة عن نقطة توصيل وفصل للكمبريسور. يبقى كده لما يوصل التيار هنا ده يقفل الطرفين بتوعه ويوصل الكهرباء للكمبريسور، هيشتغل الكمبريسور. يلا كده نجرب مع بعض ونشوف. يلا نوصل التيار للتلاجة ونشوف. انا وصلت كده، الموتور ما شغالش، المروحة لسه ما اشتغلتش. طبعا المروحة اشتغلت. المروحة اشتغلت، وادي الكمبريسور اشتغل زي ما حضراتكم شايفين. دلوقتي لما الترموستات هيفصل، طبعا المروحة هتفصل مع الترموستات، فبالتالي طرفين التماس بتوع السويتش هنا هيفصلوا ويروح فاصلين الكهرباء عن الكمبريسور. يبقى كده الكمبريسور اشتغل مع الترموستات ومع الحساس بتاع ذوبان. دي كانت كل الحلقة بتاعت النهاردة. ان شاء الله تكون الفكرة وصلت. اشكركم على المتابعة. ما تنسوش الاشتراك في قناة المختص، ما تنسوش متابعة صفحة المختص على اليوتيوب، والاعجاب بالفيديو وشير للفيديو، وشكرا.